السلام عليكم المشاهدين، لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف نتوما؟ مزيان. فيديو جديد ونهار جديد مع ام محمد الجبلية. المهم اليوم بغيت ندير معكم واحد الطاجين ديال الحوت غزال غزال. تبعوا معايا الطريقة من الاول للاخر، تبعوا الفيديو من الاول للاخر. المهم ما تنساونيش بواحد j'aime، واحد التعليق زوين، واحد الاشتراك باش يبقى يوصلكم كل جديد. المهم دابا كما شفتوا دابا كنقشر الخضرة، عندي تما البطاطا، عندي تما خزو، مطيشه، البصله والفلفله والثومه. هذا الشيء اللي كندير في الطاجين. المهم هانتوما شوفوا معنا.